أهلا بيك يا صديقي الأوتاكو في حلقة هي الأهم في الموسم الثالث من جيجيتسو كايسن، الموسم اللي نقدر نسميه موسم الدمار، موسم تصفية الحسابات. حضر قهوتك واربط الحزام عشان هندخل في تفاصيل أرك الإبادة اللي هيخليك تشك هو مين البطل ومين الشرير في القصة دي. ولكن قبل ما نبدأ ما تنساش تصلي على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام، ويلا بينا نبدأ. وبعدين وصلوا لنقطة عبارة عن فراغ أبيض. إيتادوري بيستغرب ويسأل إذا كانت دي القاعة الرئيسية، لكن يوكي بتقول له لا، وإن غالبا كده تنغن بيرفضهم لأنه عادة ما بيدخلش في شؤون الأحياء، وإنها كانت فاكرة إن التواصل هيكون ممكن بعد ختم العيون الستة، ولكنها كانت غلطانة. بتتوقع إن تنجن بيرفضها لوحدها، فيوتا اقترح إنهم يمشوا لأن تسوميكي وقتها بيخلص. بس فجأة صوت مهيب زلزل الفراغ، ليه ماشيين بدري كده؟ وظهر المعلم تنغن بنفسه وبدأ يحييهم بأسماء خلتنا نتيقن إن الشخص دون عارف كل حاجة. سليل ميتشيزاني واللي هو يوتا، واللوحة الجنائزية واللي هو تشوسا واللوحة الجنائزية واللي هو تشوسو، وطبعا هو عقل سكونة إيتادوري. احنا دلوقتي قدام الكيان اللي يعرف أسرار ال1000 سنة، فيا ترى هيقول لهم ايه عن لعبة الإعدام؟ ايه هو الثمن اللي هيدفعه عشان يفكوا ختم غوشو؟ ايه هي الأسرار اللي هنعرفها؟ وهل هيقبل بمنتهى البساطة؟ أول ما المجموعة وافقت قدام المعلم تنجن، الصدمة كانت على وشوشهم كلهم. بنعرف إن يوكي وتنجن مش أول مرة يقابلوا بعض، وبعدين إيتادوري بجرأته المعتادة ما سألش عن الخطة، ما سألش عن أي حاجة، سأل السؤال اللي في بالنا كلنا: هو أنت يا عم خالد ولا إيه؟ هو أنت شكلك عامل كده ليه يا عم؟ تنغن بمنتهى الهدوء شرح لهم الفرق بين الخلود وعدم الشيخوخة. تقنيته الملعونة بتمنعه الخلود بس ما بتمنعش جسمه إنه يكبر في السن، ولأن الوعاء البلازمي ما ظهرش من 11 سنة، عملية الشيخوخة عنده اتسرعت بشكل جنوني لدرجة إنه فقد وعيه الفردي، بقى واحد مع العالم. تنغن دلوقتي مش مجرد ساحر، ده كيان طاقي بنفسه موجود في كل حتة، ولكنه مش موجود بشكل مادي، وشكله الحالي هو مجرد صورة عشان يقدر يتواصل معاهم. ندخل بقى في المهم. ميغمو ويوتا سألوا عن أهداف كينجاكو الحقيقية. تنجن بيكشف إن كينجاكو مش بس عايز يقتل الصحراء، ده عايز يفرض التطور على كل البشر. كينجاكو ما كانش يقدر يعمل كده بتقنية التحول الخامل، لأنها محتاجة طاقة مهولة هو مش هيقدر يوفرها. الخطة العبقرية والمرعبة هي دمج تنجن مع البشر كلهم. تنجن دلوقتي في حالته المتطورة، ما بقاش محتاج وعاء بلازمي عشان يندمج معاه، ولو حصل ده واندمج البشر هيتحولوا لكائنات اعلى من الصحراء ملهمش حدود فردية، وده معناه ان الشوائب وامراض ملايين البشر هتفيض في العالم. والاسوأ ان تنجن حاليا بقى اقرب من كونه لعنة لكونه بشري، وده يخليه هدف مثالي لتقنية تلاعب الارواح. وهنا يا صديقي تنجن حاجة حتة تاريخية، كشف ان تنجن وعاء النجم البلازمي وصاحب العيون الستة، التلاتة مربوطين بالقدر. كينجاكو خسر مرتين قدامهم، وحتى ان قتل الوعاء البلازمي وصاحب العيون الستة وهم لسه اطفال، بس برضه ظهروا يوم الاندباش. عشان كده كينجاكو ادرك ان القتل مش هي الوسيلة، فقرر انه يختم صاحب العيون الستة الحالي. بس في حاجة ما كانتش في الحسبان حصلت من 11 سنة، ظهور الاسطورة توجي. كان الشخص الوحيد اللي هرب من الطاقة الملعونة، وبالتالي ما كانش مربوط بسلاسل القدر. توجي هو اللي كسر حلقة القدر، دمر مستقبل تنجن والعيون الستة، وهو ده اللي فتح الباب لكينجاكو انه يبدأ خطته النهاردة. ولما طلبوا مساعدته تنجن ما كانش عنده اي مانع، ولكن عنده شرط، ألا وهو بقاء أحد الأقوياء الثلاثة: يوكي، يوتا، تشوسو. لازم يفضلوا معاك حراس عشان هو متيقن إن أكيد هيجيله كينجاكو. تشوسو الأخ الأكبر قرر إنه يتطوع لأنه عارف إن إيتادوري محتاج يوتا ويوكي أكتر منه، وفي نفس ذات الوقت عايز يحمي أخواته اللوحات. ويوكي قررت إنها تفضل هي كمان لأن عندها كلام كتير لسه ما خلصتوش مع تنجن. ويوتا بقى كان مبسوط بالكلام ده، وقرر إنه هيفضل مع الطلاب عشان يحميهم، وبكده تمت الصفقة. ولكن بعدها تنجن بيصدمهم، بيطلع حاجة اسمها بوابة عالم السجن الخلفية. دي بوابة تانية لنفس الختم اللي جوه جوجو، هو كان مخبيها عشان كينجاكو ما يوصلهاش، ولكنها عديمة الفائدة. فمن يمتلك البوابة الأمامية واللي هو كينجاكو هو متحكم ومع السلطة الكاملة. وعشان يفتحوا البوابة دي محتاجين أدوات ملعونة، ولكن جوجو قد دمرهم بالفعل. وعلى ما يبدو إن الأمل انتهى، أو على الأقل قبل ما تنجن يكمل كلامه ويقول إن في شخص في لعبة الإعدام اسمها هانا كروسو، تلقب بالملاك،
أنا عندها تقنية ملعونة تقدر تحمي أي تقنية تانية، وهي دي المفتاح الوحيد لفكرة جوجو ساتورو. بمجرد ما تيجي نطق اسم هانا كروسو ولقبها الملاك، ملامح ميغومي مصدومة. الواد مش مصدق، هل بالفعل في قدرة قادرة على محو التقنيات الملعونة؟ يمكن أكد من تاني إن تقنية الملاك دي هي المفتاح الوحيد والضروري عشان يفتحوا بوابة عالم السجن الخلفي ويحرروا جوجو. ولما ميغومي سأل بلهفة عن مكانها، تنغن وضح إنها موجودة حاليا في مستعمرة طوكيو رقم 2، واحدة من 10 مستعمرات اللي شكلوا خط الموت عبر اليابان. تنغن بدأ يشرح الفولة الكبيرة ورا خطة كينجاكو. المستعمرات دي مش مجرد حواجز، دي أجزاء من طقس مرعب هدفه دمج كل البشر في اليابان، دمجهم كلهم مع تنغن عشان ينقلهم للجانب الآخر. الغريب ان هوكايدو هي المكان الوحيد اللي بره الحكايه، لانها تعتبر منطقه مقدسه، ففكره تطور البشريه دي ممكن تبان خياليه او مبالغ فيها. بس تنغن اكد ان الوضع ده صدمه بكل المقاييس، لان اللعنه دي حلت فعلا على كل اللي في اليابان كتجهيز للاندماج، والطقس ده هياخد حوالي 2 شهر بس عشان يكتمل. وهنا المجموعه بدات تراجع قوانين لعبه الاعدام. القاعده الاولى: اي شخص لازم يعلن عن مشاركته في خلال 19 يوم. وبما ان احنا دلوقتي في يوم 9 الساعة 9 واللاعبين صحيوا يوم 31، يبقى عدى 10 ايام، وبالتالي تسوميكي اخت ميغومي قدامها 10 ايام والا هيتم قتلها. القاعدة الثانية: اي لاعب بيخالف القاعدة الاولى تقنيته الملعونة هتتحذف. وهنا ماكي كشفت عن نظرية مرعبة للدكتورة شوكو شايفة ان حذف التقنية دي مش مجرد فقدان قوة، ده تدخل مباشر في كيمياء المخ وهيؤدي لموت اللاعبين فورا. تنغن بالفعل اكد صحة الكلام ده، ولكنه بيطمن ماكي هي واللي زيها ما عندهمش خطر، وده لانهم اصلا ما عندهمش تقنية. القاعدة الثالثة بتقول ان اي حد يدخل المستعمرة بعد بداية اللعبة يعتبر مشارك رسمي. المدنيين اللي كانوا جوه من الاول ليهم فرصة واحدة يخرجوا، بس بعد كده مفيش قوانين بتمنع الدخول او الخروج. الهدف هو تحفيز الناس انهم يخرجوا ويدخلوا ويجمعوا النقاط. ندخل بقى في مهرجان الطحن والرزع والقوانين اللي بتنظم القتل. القاعدة الرابعة والخامسة: النقاط بتتجمع عن طريق قتل اللاعبين، وقيمة كل لاعب بيحددها سيد اللعبة. الساحر بيساوي 5 نقاط والشخص العادي بيساوي نقطة واحدة. ولما ميغومي سأل عن سيد اللعبة، تنغن وضح ان كل لاعب بياخد شينيجامي اسمه كوغاني بيعتبر هو واجهة اللعبة، بينما سيد اللعبة هو البرنامج او الروح اللي بتدبر الحكاية دي من ورا الستار. طبعا الكلام ده خلى ايتادوري يتوه ومش فاهم حاجة. القاعدة السادسة والسابعة هي ان كل لاعب يقدر يصرف 100 نقطة عشان يضيف قاعدة جديدة، وسيد اللعبة لازما ولابد يقبلها طالما مش هتعطل اللعبة للأبد. المجموعة بدأت تفكر ان دي هي الطريقة الوحيدة عشان ينقذوا اخت ميغومي والناس اللي مش عايزينهم يموتوا. القاعدة الثامنة: لو نقاطك ما فضلتش تتغير لمدة 19 يوم تقنيتك هتختفي وبالتالي سوف تموت. بعد ما الفولة وضحت للكل، ماكي بدأت توزع الادوار بصرامة الفالكري المجهولة. اولا يوكي وتشوسو هيفضلوا في اورقة نجم القبر عشان يحموا تنغن من اي غدر من كينجاكو. تشوسو وافق وقلبه وجعه، بس هو عارف ان ايتادوري محتاج المساعدة بره. ثانيا ماكي هترجع لعيلة زينين عشان تلم الادوات الملعونة من المخزن بتاعهم، وبما ان ميغومي بقى رئيس العائلة فالحكاية بقت قانونية. الخبر ده نزل كالصاعقة على ايتادوري، ما كانش مصدق ان صاحبه بقى رئيس عيلة، بس ميغومي قفل الكلام وقال له هشرح لك بعدين. ثالثا يوتا هيدخل اللعبة على طول عشان يجمع معلومات ويشوف المستعمرات البعيدة عشان يحاولوا انهم ما يقابلوش بعض جوه اللعبة. رابعا الخطة الاصعب راحت لايتادوري وميغومي، لازم يدوروا على طالب سنة 3 شخص يدعى كينجي هاكاري ويقنعوا انه ينضم ليهم، ولكن كلام يوتا كان مختلف. بيوصف صديقه بجملة واحدة بس: هيكاري ده مزاجنجي لكن لما بيسخن بيبقى اقوى مني شخصيا. في لحظة الوداع ايتادوري شكر تشوسو بابتسامة، وتشوسو الاخ الاكبر حاول يداري دموعه وهو بيبص لاخوه الصغير. بنروح بعد كده نتعرف على لاعب جديد تقدر تقول عليه تحت السواهي دواهي، بيكون في نادي كوميدي واسمه تاكابا ده كوميدياني فاشل يا صديقي، محدش بيضحك على نكاته، ولكن في لحظة غريبة بدأ يحس انه ملوش لازمة في الشغلانة، وكلامه مع صديقه اللي كان معاه خلاه يحس انه لازم يتغير.